المحاميه ما متواعده ويا هاي المرة انه تبخس حقها، مو لو لا، شغله روتين قانون. اليوم المحامي ترى يمشي روتين قانون، كيف القاضي؟ القاضي مشاها بشغله صحيحه، بعد بكيف مشاها بشغله مو صحيحه. شغله قانونية وفق سياق قانوني. انت مسولف لي شغله نسوان، ما شغله نسوان، هاي شغله اعتداء. شو عقولهم؟ لا، هاي شغله اعتداء. واليوم هي تحت علم، تحت علم. اليوم المحامي من يدخل للمحكمة كانما موظف بالمحكمه. هو موظف، هو موظف. كانما موظف بالمحكمه. لا، هسه واحد بالمكتب برا له حصانه داخل المحكمه، فمن يصير عليه اعتداء داخل المحكمة اكو اجراءات قانونية يقوم بها القاضي. لا، والقضية يقطع كلام ابو عبد الله القاضي، اقطع كلام ابو عبد الله بخير. اليوم القضية صايرة راي عام ابو اسامة، هذول نقابة المحامين متدخله، احلام دامي متدخله، مصوريها، ساحبين قرص، صايرة شلون راي عام. فيكم البركة ان شاء الله. زين، اليوم هي قانونا احنا ابو طارق مو موجود. قانونك يقول لك انا ما اريد عشاير. بس احنا ما نمشي بكيفنا. مو.